كيف أرتاح؟ ربنا بيقول في القرآن: واستعينوا بالصبر والصلاة. حطي كده رأسك الشريفة في الأرض وانت ساجدة وقولي له: يا رب شيل عني، شيل عني، رب إني مغلوب فانتصر. قولي له زي ما سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام كده كان بيطلب منه دوام النعمة: اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وفجأة نقمتك ومن جميع سخطك، لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اطلبي منه الفرج، وأكثري من الصلاة على سيدنا رسول الله، طبعا بعد البحث عن كل الأبواب لدفع هذه المحن. ربنا يرفع عن الجميع. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحشتوني جدا من الفيديو اللي فات، يا رب تكونوا كلكم بخير. أول حاجة كده بقى عايزة أعرف رأيكم في المقدمة، النظام الجديد اللي احنا عاملينه كده، ده تقريبا تاني فيديو ليا أحط فيه مقطع صوتي كده، يبقى فيه مثلا دعاء أو فيه أي معلومة دينية كده، حاجة ناخد بيها ثواب مع بعض. تمام؟ قولوا لي بقى رأيكم في الموضوع ده في الكومنتات، وعجبكم ولا لأ. ولو اول مره تشوفيني ما تنسيش تشتركي في القناه وتفعلي الجرس عشان توصلك كل فيديوهاتنا الجديده، وما تنسوش كمان تذكروا الله في الكومنتات زي ما قلت لكم عشان ناخد ثواب مع بعض. فيديو النهارده هو مش روتين، يعني مش روتين يوم كامل، بس يعني شويه افكار في المطبخ كده. انا اليوم النهارده قضيته في المطبخ عموما يعني. ف هعمل معاكم كده اول حاجه كيك شوكليت حلو جدا وسهل جدا، مش هتحتاجي بقى فيه خلاط ولا مضرب ولا اي حاجة خالص، وكمان اقتصادي جدا يعني. طبعا ممكن تعمليه باي حاجة تانية، يعني مش لازم بالشوكليت، انتي ممكن تعمليه بالبرتقان، تعمليه فانيليا، تعمليه ليمون، براحتك خالص. معايا هنا 2.5 كوباية من الدقيق، هنخلهم وهبدأ اشتغل بيهم. لو انتي هتعمليه فانيليا او اي حاجة تانية يعني غير الكاكاو، هتعملي 3 كوبايات دقيق، لكن انا هنا حاطة 2.5 كوباية لان انا هحط نص كوباية كاكاو. تمام؟ بنخل الدقيق، بحب انخل الحاجة كويس، لان طبعا منها بتساعد في ان انتي يعني في نجاح الوصفة، بتدخلي هوا للدقيق اللي داخل في الكيك ده، وبرده منها بتتأكدي ان الدقيق معاكي ده كويس، مفهوش اي حاجة مش مظبوطة مطرح التخزين او كده. يعني ساعات بيبقى الحاجة انتاج حديث، بس ممكن يكون في سوء تخزين من الماركت اللي انتي جايبة منه، او يبقى اتركن مثلا شوية عندك وانتي مش واخدة بالك، فطبعا بيبقى في حاجات مش لطيفة يعني، فالأحسن ان انتي تنخليه. حطيت معاه كده برضو كيس من البيكنج باودر ورشة من الملح، و هبدأ كده اقلب المكونات الجافة دي مع بعضها. حطيت كمان حوالي 1.5 معلقة او معلقتين من النشا. تمام؟ النشا عموما يعني حتى في الحاجات الحوادق، الكفتة مثلا او البرجر او الكلام ده، بنعامل النشا معاملة البيض، فانتي طالما احنا مش هنحط في الكيك ده بيض اصلا، فيعني يفضل ان انتي تحطي مثلا شوية كده من النشا يعني. قلبت كده المواد الجافة مع بعض وهركنهم على جنب، وهبدأ اجيب طبق تاني اشتغل فيه، هحط فيه بقى المواد السائلة. عفوا. حطيت كده 1 كوباية من السكر. يا جماعه ده سكر التموين عادي خالص، يعني انت اي سكر تشتغلي بيه. الكيكات اللي بتبقى اصلا طبيعه الكيك غامق ما بدققش قوي في السكر، لان يعني عادي هي كده كده كيكه بالكاكاو يعني. لكن الكيك الفاتح السكر التموين بيغمقه شويه، فلو انت بيفرق معاكي لون الكيك، يا اما تستعملي سكر ابيض، يا اما تطحني السكر ده، يعني تاخدي المقدار اللي انت محتاجاه وتطحنيه قبل ما تشتغلي بيه عشان لونه يفتح معاكي فما يغمقش الكيك. تمام؟ حطيت كمان بقى عليه نص كوباية من الكاكاو الخام، ده كاكاو اسباني خام. الكاكاو تقدري تحطيه مع الدقيق، بس انا بحب احط الكاكاو مع المكونات او يعني الحاجات السايلة، ادوبه كده بيدي لون يعني اغمق للكيك، تحسي ان الكيك كده اغمق واغنى، شبه الكيكات اللي احنا بنجيبها من بره يعني. بتبقى لون الكيكات اللي بتتباع في السوبر ماركت كده، فاهمين قصدي؟ حطيت كمان عليها 1 كوباية من المية، وحطيت نص كوباية من الزيت. هبدأ بقى اقلب المكونات دي في بعض، وحطيت كمان كيس فانيليا.
يبقى كده المكونات السائله معايا كوبايه سكر، نص كوبايه دقيق، كوبايه ميه، نص كوبايه زيت، وكيس من الفانيليا. هدوبهم بقى كده مع بعض لحد ما اتاكد ان السكر داب خالص، هو مش بياخد معاكي وقت. طبعا انت عايزه تعملي الحاجات دي في الخلاط تمام، عايزه تعمليها بمضرب كهرباء تمام، بس يعني الموضوع مش مستاهل، هو الكيك ده سريع جدا. طبعا حلو في الاوقات دي عشان النور بيقطع كتير يعني، وفي نفس الوقت حلو في ان هو اقتصادي وطعمه حلو قوي يعني. شايفين بقى هنا لون الكاكاو معايا، لكن لما بتحطيه مع الدقيق بيبقى افتح شويه يعني. انتي بقى عايزه تحطي بيضه، عايزه تحطي مثلا معلقتين زبده او سمنه تزودي قيمه كده القيمه الغذائيه براحتك طبعا. دوبت كل ده وهبدا انزل عليه بالدقيق بالتدريج، وهقول لكم بقى في تكه كده هنعملها في الاخر، هي دي اللي هتدي الكيك الهشاشه والطراوه كده كاننا حاطين فيه بيض. المكونات الجافه زي ما قلنا احنا قلبناها مع بعض، وهبدا احطها بالتدريج كده. هقول لكم المكونات كلها مع بعض: 3 كوبايات دقيق وكاكاو، يعني لو انت هتعمليه من غير كاكاو يبقى 3 دقيق، لو هتعمليه بكاكاو هتشيلي منهم نص كوبايه وتحطيها كاكاو، كيس بيكنج باودر، رشه من الملح، كوبايه سكر، نص كوبايه زيت، كوبايه ميه، وكيس فانيليا. طبعا زي ما انتوا شايفين كده القوام هيبقى تقيل معايا وتحسي ان انتي مش عارفه تقلبيه، بس ده عادي خالص، كل ده دلوقتي هيفك معانا. بس اهم حاجه ان انا اقلب كويس لحد ما الدقيق يختفي معايا، وبعدين هنشوف بقى هنعمل فيها ايه. قبل ما ابدا في اي حاجه انا مشغله الفرن على درجه حراره 180 وسايبه الفرن كده يسخن معايا لحد ما اخلص. هنا بقى بعد ما قلبت الخليط كله في بعضه، هبدأ ازود معايا حوالي نص كوباية او كوباية الا ربع من المية السخنة المغلية. بتزوديها بالتدريج على حسب ما الدقيق ياخد معاكي. انا دي نص كوباية بس رجعت زودت تاني ربع كوباية في الاخر، فهتبدأي بنص كوباية، هتلاقي بقى لحد ما القوام يعني معاكي يبقى زي قوام الكيك العادي اللي احنا بنعمله، اللي هو الكيك اليومي العادي اللي بتحطي فيه بيض ولبن وكده. عايزة بقى كده واحنا شغالين اتكلم معاكم في موضوع. انا الفيديو اللي فات حصل حاجة كده معكنناني من وقت ما الفيديو نزل. احنا كل اللي عملته ان انا في نص الفيديو كده بتكلم عن المقاطعة وبسأل برسيل جل معانا ولا مش معانا ولا نقاطعه ولا ايه، فلقيت هجوم غريب جدا، هو مش من ناس كتير، هو من واحدة بس هجومها صعب يعني، ومصرة قوي على موقفها يعني. هي قالت لي ان فيما معناه يعني ان انا كلبة فلوس، وان انا يعني كلبة للناس اللي بتقبضني، كلبة للدولار وللناس اللي بيدفعوا الدولار، وان طب انتي هتقاطعي، ما تقاطعي الفيسبوك وقاطعي اليوتيوب وقاطعي فلوس اليوتيوب، علشان اليوتيوب مش تحت إدارة إسلامية، اليوتيوب بيديروا صهاينة وكلام كبير كده يعني. واتهمتني ان انا خاينة بقى وعميلة وحاجات كتير كده. فهو مبدئيا كده بسم الله الرحمن الرحيم بداية الكلام ان انا اصلا قناتي لسه ما اتفعلتش ولسه ما قبضتش جنيه من اليوتيوب، ولو قبضت مش هتكسف اقول عادي يعني، مش حاجة عيب ولا حرام يعني، مش شغل يعني غلط، عادي جدا. والسوشيال ميديا ده عادي جدا، بقدم محتوى هاخد عليه فلوس فما فيهاش اي مشكلة. تاني حاجة بقى يعني مش عارفة، بس ربنا يهديكي ربنا يهديكي. السوشيال ميديا يعني ما تقالش ان احنا نقطعها، ما حدش طلع قال ان احنا المفروض نقطعها. بصوا هو كده ده شكل الكيك بعد ما خلص، اخدت حوالي نص ساعة في الفرن، ف هركنها بقى كده على جنب تهدى. انا قطعتها وهي لسه سخنة يعني، وعشان كده هيبقى شكلها مش مظبوط قوي قدامكم، وهبدأ كده اعمل حاجة اشربها ونبدأ نتكلم. فزي ما قلت لكم يعني انا مش عارفه وجهه نظرها ايه، مش عارفه ان انتي ايه اللي مضايقك في ان انا اقول مقاطعه المنتجات دي. المنتجات اللي انا بتكلم عنها دي المنتجات طلعت اعلنت صراحه ان هي بتدعم الناس دي، وان هي في جزء من ارباحها ليهم، فانتي ايه اللي مضايقك؟
السوشيال ميديا دي بالنسبه لنا دلوقتي هي الحاجه الوحيده اللي بتوصل اللي بيحصل هناك يعني. فاحنا لو قطعنا السوشيال ميديا ومحدش اتكلم ومحدش قال ايه اللي هيحصل لهم؟ في ثواني بجد البلد هتتدك على اللي فيها، يعني هتتسوى بالاسفلت. يعني تخيلوا ان كل ده وفي ناس كتير قوي محللين سياسيين وناس اعلاميين وكده وطلعوا اتكلموا وقالوا بيفضحوا اللي بيحصل. فتخيلوا لو مفيش حد بقى اتكلم واحنا بقى قلنا لا ده السوشيال ميديا حاجة وحشة وحاجة تبعهم وهنقطعها. ف يعني بلاش نتكلم كلام على الفاضي وبلاش نقول حاجات مش في صالحنا. يعني احنا هنقاطع الحاجات اللي فعلا مقاطعتها هتبقى يعني هتبقى فيها استفادة في يعني في حاجة ملموسة منها. لا هم الحاجات اللي احنا قطعناها دي خسرتهم كتير من بداية المقاطعة لدلوقتي. وان شاء الله يعني هنكمل مقاطعة. فانا مش عارفة بصراحة انت ايه اللي مضايقك. وبعدين طالما السوشيال ميديا وحشة قوي كده، يعني طالما اليوتيوب ده حاجة وحشة قوي كده وصهاينة بتتفرجي ليه؟ بجد ما قطعتيش انت ليه؟ يعني تمام السوشيال ميديا دي حاجة هتدخل لهم فلوس، طب ما مشاهدتك انت واللي زيك هي اللي بتدخل فلوس. فانت مقتنعة ان هي حاجة وحشة، ما بتنفذيش انت ده ليه؟ يعني انت عايزانا احنا نقطع ليه؟ لان برضو في وسط كلامها ذكرت اسامي تانية، يعني ذكرت اسامي قنوات تانية مع كل الاحترام ليها برضو، ودخلت عند حد فيهم. يعني هي دخلت عند هدير بتاعت قناة دودي هوم برضو قالت كومنت ملوش لازمة. يعني انا خمنت ان دي نفس الشخصية لان هي هدير طلعت اتكلمت ان جالها برضو كومنتات سلبية في الموضوع ده، ولقيتها وهي بتكلمني يعني في كومنتاتها قالت كده جابت اسم هدير. فانا يعني خمنت ان هي دي سواء انت نفس الشخصية او سواء غيرها. طالما دي وجهة نظركم ما بتبدأوش بنفسكم ليه؟ يعني على الاقل احنا ناس شايفين ان مقاطعة المنتجات دي هيبقى ليها فايدة، فبنتكلم ان لا يا جماعه ما تقطعوش. يعني حاجه زي ماكدونالدز دي طلعوا صراحه اعلنوا ان في جزء من ارباحهم ليهم وان في وجبات مجانيه للجيش فما نقطعوش ازاي؟ يعني انت عايزانا ما نقطعوش ازاي؟ تمام. السوشيال ميديا ماشي ادارتها مش مسلمه بس احنا بنستخدمها لصالحنا مش ضدنا. لكن انت حاجه مثلا برسيل جل مثلا، طب ما هيبقى في بديل مصري، طب انا ليه ما اشجعش المنتج بلدي وفي نفس الوقت اقاطع الناس اللي بتدبح وتموت في اخواتنا وفي عيالهم؟ يعني منظر الاطفال يصعب على الكافر. فانا ليه ما يعني احنا كده بنضرب عصفورين بحجر. انت بتشجعي الصناعة في بلدك وبتفتحي ابواب رزق لناس جديدة، لان لما يحصل ضغط شغل عندهم وهيحصل اقبال على الانتاج وهيحصل رواج في منتجاتهم، طبيعي ان هم هيبقى المصنع بدل المصنع هيبقى 2 و3 وهيبقى بدل الوردية 2 و3 وهيزودوا خطوط الانتاج وهيزودوا عمالة. يعني الموضوع مش مستاهل مزايدات. السوشيال ميديا الوحشة بالنسبة لكم دي حاولوا ان انتوا تستفيدوا بيها بان انتوا افهموا الوضع اللي حاصل حواليكوا قبل ما نتكلم، عشان الوقت مش وقت مزايدات خالص. يعني الموضوع اخد اكبر من حجمه بس انا حبيت ان انا اوضح وجهة نظري. هنا بقى انا كنت خلاص قطعت الكيك وكانت بردت خالص وحطيتها كده في علبة وغسلت البايركس ده وسبته يتصفى على جنب، بخاف منه ان حد من العيال يخبطوا او حاجة يوقعوا يكسروا يعني لا قدر الله يتعوروا او كده. دخلت بقى اعمل غدا النهارده كان اقتصادي وسهل. مش هقدر اقول طبعا اقتصادي ايه، يعني مش هقدر اقولك ان هو كان موجود في البيت الوقت. يعني احنا الاول كانت كرتونة البيت دي بتبقى موجودة في اي بيت عادي، دلوقتي مش حاجة متاحة للكل بس برضو هو اوفر من اللحمة والفراخ والسمك والكلام ده. فبدأت كده زي ما انتوا شايفين البطاطس عندي كانت كبيرة فمرضتش اسلقها زي ما هي، قطعتها كده حطيتها في مية وشوية ملح وحطيتها على النار. هسلقها نص سلقة بس مش هسويها سوا كامل. وبدأت كمان اعمل شوية رز بالشعرية وهسيبهم كده يستووا وهنشوف بقى هنعمل ايه مع بعض. الكيك يا جماعة طعمه حلو جدا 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 بس طبعا ما يتقارنش بالكيك اللي احنا بنعمله عادي باللبن والبيض والكلام ده، لا في الطعم ولا طبعا في القيمة الغذائية. بس حلو طبعا وحاجة يعني برضو انضف واضمن من الحاجة اللي احنا بنجيبها من السوبر ماركت كلها مواد حافظة. يعني ده حلو وده حلو بس ما اقدرش اقولك مثلا ان لا خلاص ما انتيش تعمليه بلبن وبيض تاني، لا مش منطقي. تمام. لا لصحة ولما يعني كقيمة غذائية ولا في الطعم، ده حاجة وده حاجة تانية خالص بس الاتنين حلوين جدا.
هنا كده البطاطس اهي بوريها لكم، يعني شكلها زي ما تكون ما اتسلقتش، فاهمين قصدي؟ وغلوتين كده بس على النار، وشلتها وصفتها، وهبدا ان انا احمرها. وهنا كده معايا انا بوريكم بس الفكره دي عشان تسهلوا كده على نفسكم الدنيا، ما تبقاش هرجله حواليكم. انا اول ما ببدا بطبخ بجيب كيس بلاستيك كده واحطه جنبي على الرخامه، اي بقى حاجه هتتقشر، اي حاجه هتتنضف، الكلام ده بحط يعني القشور دي فيه، وفي الاخر خالص بشيله كده وبرميه في الباسكت، وهتمسحي الرخامه مسحه بسيطه، الدنيا هتبقى زي الفل عندك. يعني عكس ما تفضلي بقى هتوقعي هنا او هتفضلي مثلا توطي للباسكت، لا هو كله كده بيتلم مره واحده وخلاص. جبت بقى طبعا طلعت الخضار اللي عندي، وبدأت اعمل شوية من السلطة. قطعت بس طماطم وخيار والبصل، حتى البصلة دي ما خدتهاش كاملة يعني، لان وانا بقطعها كده لقيتها حامية قوي، فخدت نصها بس، مرضتش ان انا ازود فيها عشان الولاد، والنص التاني لفيته كده في كيس تلاجة كويس قوي، وحطيته في الفريزر. ما بحطهمش يعني ما بحطهاش في التلاجة، لان في التلاجة بحس ان هي بتعمل ريحة كده مش لطيفة، ويعني ريحتها بتبقى جامدة قوي، بتغير ريحة الاكل وبتغير طعمه. كنت طبعا بقطع السلطة، وكان الرز على النار، وكنت برضو بسلق البيض على النار، وبحمر البطاطس. يعني هو كل العيون شغالة، مش معطلة نفسي، بعمل كل حاجة في نفس الوقت. يعني انا يا جماعة بحب الاكلة دي قوي، بس يعني دي من الاكلات اللي ما بنعرفش ناكلها في الصيف، فما بصدق كده ان الجو يبقى يعني يبدا يبقى هوا شويه علشان اعملها براحتي. الاكله دي كنا في العادي لازم نشرب جنبها بيبسي، يعني بتحس ان هي من الاكلات اللي بتلكم، اللي لازم معاها كده حاجه نبلع بيها، وكان معظم الوقت طبعا كانت الحاجه دي بتبقى بيبسي، بس عشان احنا مقاطعين، وهفضل اقولها ايوه انا مقاطعه الحاجات دي، اللي يعترض يعترض بقى، هو كل واحد بيدعم بالطريقه اللي هو شايفها صح. فانا عملت كده عصير يعني في البيت وقدمته معاها. هنا كده زي ما انتم شايفين الاكل كان خالص، بصوا الاكل بسيط جدا، يعني احنا مش عاملين اكل جامد ولا اكل مكلف ولا كده، بس هي طريقه التقديم هتفتح نفس اللي بياكل وهيحب يعني ياكل. زي ما قلت لكم انا بحب الاكله دي اصلا. انا ما رضيتش اعمل كيك الصبح بالبيض علشان انا عارفه انا ناويه اطبخ ايه، فقلت يعني هو كفايه البيض اللي هيبقى في الغدا، كده كده هيدخل جسمهم بروتين وهيستفادوا بيه، فخلاص مش شرط ان احنا نحطه في الكيك. يعني مش عارفه يا رب تكونوا فاهمين قصدي. هنا كده خلاص كنت خلصت، وهصب كده العصير وبس. كان يوم حلو، استنوني بقى ان شاء الله في فيديوهات جايه.